القضاء. نبي نروح إلى منظمة حقوق الإنسان العالمية بأسمائهم. صحيح. خلكم مطمئنين في هذا الجانب. حنا ترى مسيرتنا ونضالنا كبير وطويل ونفسنا طويل. وقسما بالله ان ارواحنا وحرياتنا فدى للارض وفدى للكويت. محمود انا عندي كلمه، انا طقيت داخل قبل شوي مع الشباب اللي صار بالعريمان قبل شوي. ها اذا انتم تقولوا هذول اخواننا اللي صار بالعريمان قبل شيء ما يسوون اللي صار على الحديد قبل شوي اسمح لي اسمع. العريمان يعرف معزته وحرصنا عليه مثل حرصنا عليكم. انا ما زايد يا محمود، ما تزايد، لا اعرفك ونعم فيك وثق تماما. اللي طق العريمان واحد. اقول لكم الان اخوانكم ارصدوهم في جمعية حقوق الانسان. الكلام اللي كنا نقوله راح يتحول الى حقيقة. وانا اقول لهم، والان انا قلت حق وزير الداخلية الاسم عند الجمعية، ما اقول اسمه ولا شغل. ادري. وانا قايل لكم ترى في نهاية المطاف اذا ربعنا ما طلعوا ولا جم وحجزوهم واذوهم، ترى هذول في نهاية المطاف ينفذون تعليمات منه، تعليمات وزير الداخلية. وانا قلت لكم مساء، قلت لكم الايام جاية وراح باذن الله تعود الامة الى هذا المجلس. وقسما بالله ان ما جابهم، قسما بالله يا احمد الحمود انك ما تقعد ساعة في منصبك. قلناها الجابر المبارك وفينا وقلناها لناصر محمد وقعدناه في بيته. جابر خالد نعم. ونقول حق احمد الحمود اذا كنت انت السبب في احتجازهم واستمرار الاحتجاز، والله يا ثمن الساعة اللي يقعدونها منصبك اللي انت فيه. فلذلك يا جماعة ترى احنا نقدر نسوي بتنظيمنا وحنا منظمين نسوي شيء اكبر من الفوضى. فيا اخوان انا اعتقد الان واتمنى ان اخ احمد سيار وينه؟ ما ادري وينه. مطلق وينك يا مطلق؟ وين مطلق؟ بس خليه يقعدون يقعدون طال عمرك اللي هدفناها في قصر العدل واللي حركت مشاعر كل اهل الكويت. ابو حميدي تحيه مطلق تحيه شباب اطلب منهم قاعد نبي هواء يا شباب هواء بس لانه طويل قاعد نبي هواء قاعد عشان يقعد اقعدوا يا شباب اقعدوا. انا صوت ترى ما فيني، ابيكم تشيلون. اقعد يا شباب اقعد يا شباب اللي وراك يا شباب اقعد رحم الله والديك. اقعد يا شباب. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. موطني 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 من الإمام، موطني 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 أنا، موطني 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 ذا الإمام، موطني أنا. رغم كيد العدا رغم كل النغم سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم للمسير والعلم ومناجاة الغنم. رغم كل العدا رغم كل النغم سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرمو إلى رفع كل الهمم للمسير والعلم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف
على من يصارع الثقل ولنواصل المشي نحو غايات أهم ولنكون حق خير أمة بين الأمم ونكون حق أمة بين الأمم موطني موطني موطني